Hello, I'm Dima Lababidi and this is Witness I. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من محكمة غزة. واليوم معنا ضحايا وشهود جدد على حرب الإبادة، والشاهدة الأساسية في قصتنا اليوم هي الطفلة مروة، ومروة التي نجت من الحرب بإصابات بالغة بعد استهداف لعائلتها في غزة. وبعدما نجت مروة فوجئت بفقدان والدتها وإخوتها في هذا الحادث الأليم، وهي اليوم تتابع رحلة علاجها في تركيا. يرافقها السيد أحمد بركة وهو والدها المرافق لها والناجي والمتبقي لها في هذه الأسرة. من قونيا أرحب بالأستاذ أحمد بركة والطفلة مروة. أهلا ومرحبا بكم. حياك الله، شرفتونا. أستاذ أحمد، دعني أبدأ مع مروة قليلا. مرحبا يا مروة، كيف حالك؟ الحمد لله. مروة، الناس حابين يتعرفوا عليك، خبرينا كم عمرك، بأي صف أنت؟ 5 سنين. عمرك 5 سنين، ويعني أنت لسه ما دخلتي الصف الأول؟ لا، الصف الأول 6 سنين. 6 سنين دخلتي الصف الأول هلا، صح؟ صح. طيب، يعني السنة رح تروحي على المدرسة في تركيا ولا لسه؟ راحت، بس اليوم مغيبها عشان اللقاء. مروة، كيف صحتك اليوم حبيبتي؟ حاسة إنه أنت صرتي تتحسني أكثر مع العلاج؟ كويسة. الحمد لله. خبرينا، إيش بتتذكري عن أيام غزة؟ إيش كنتي تلعبي بغزة أنت وإخواتك؟ وين كنتي بتحبي تروحي؟ كنا بنروح بتروحي بتزوري قرايبك مثلا؟ بتروحي على الروضة ولا لسه كنت صغيرة؟ 4 سنين كنت 4 سنين. كنتي 4 سنين. إيش بتتذكري من أيام غزة؟ إيش في لعبة كنتي تحبي تلعبيها؟ مكان حلو تحبيه في غزة كنتي؟ كانت اللي أخذتهم واستشهدت وزي هيك، كنت ألعب أنا وياها. كانت اللي أختي وهذا أهل صوت. كنت بلعب معها واستشهدت، وأنا كنت بلعب معها كتير كل يوم. اللي هي الله التوم. يرحمها يا حبيبتي. توم مصطفى والمروة. أنت يعني توأمك مصطفى؟ لا، صفا بنت. هي صفا استشهدت وأنا مروة، وجيت هنا حالي وأنا بابا. اجيتي لحالك بتتعالجي انت وبابا؟ ان شاء الله صحتك هلا صارت احسن يا مروه؟ الحمد لله. كويس الحمد لله. الحمد لله. طيب، تسمحي لنا لقيت نحكي مع بابا. اهلا وسهلا بحضرتك يا استاذ احمد. خلينا نتعرف شوية على أسرة حضرتك ما قبل 7 أكتوبر. مين هو أحمد؟ قديش كان عنده من الأطفال؟ وشو كنت حضرتك في أي تخصص بتشتغل في أي مجال؟ أول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم، يعني وحياك الله وتشرفونا والله. أهلا وسهلا بحضرتك. والله أنا كنت أشتغل مزارع قبل 7 أكتوبر. وواجهتنا الحرب هذه، يعني كانت أنا بيتي لحال. حبوا الأطفال، يعني أولادي عيالي ومرتي وأولادي يناموا عند جدتهم في هذا اليوم اللي هو 10/10/2023، يعني ثاني يوم الحرب. يعني أنتوا ثاني يوم الحرب فورا صار الاستهداف؟ صحيح، ثاني يوم الحرب الساعة 7 مساء. في أي منطقة في دير البلح؟ شرق دير البلح، في منطقة وادي السلقة. لو بتخبرنا تفاصيل أستاذ أحمد، إذا مش حابب تحكي قدام مروة بإمكانها هي متذكرة بتصور الحادث. طيب، شو تتذكر يعني عن تفاصيل هذاك اليوم؟ بيتنا بيبعد عن الحدود 1.5 كيلو. يعني شرق دير البلح بيبعد عن الحدود 1.5 كيلو. والله أنا قاعد هيك وراحوا الأولاد عند جدتهم. وقال المهم أنا قاعد، أنا ومعاد ابني الكبير. نعم. فراحت بيان وصفا وحمودة ومروة وأمهم. 16 واحد نجت منهم مروة كلهم استشهدوا. يا الله، يعني كل اللي في بيت جدها لمروة كلهم استشهدوا؟ صحيح.
مروة كانت الناجية الوحيدة. شو اللي ما صار؟ شفنا كيف يعني طبيعة إلا الضرب، الاستهداف؟ يعني ما سمعتش إلا أنا الإحجار وهي بتطاير وبس، ما سمعت صوت انفجار. مم. طلعت برا لقيت بنت أخوي مقطعة يعني شقة، شلتها وحطيتها على شقة، بتطلع فيش حد هاي، فيش بيت أصلا، يعني بيت 3 طوابق فيش فيه ولا حاجة، فيش فيه يعني مكان بيت تقولي هذا. مم. حتى الدفاع المدني تفاجأ إن الحفرة اللي حفرتها هو مش ضاربك، مش اف 16، يمكن اف 35، لأنها 25 متر الجورة اللي هي اللي هو لما انقصف البيت مم. ما يعني لقيناش إلا البيت اللي مرة بس، كان 3 طوابق صار ما نزل فيش تحت فيه ولا الأرض حد. 25 متر. 25 متر وبفيش يعني احجار البيت مش موجودة، الركام مش موجود، فيش إلا مروة لقيناها تحت احجار بتصرخ بتقول يا بابا. مم. قام الدفاع المدني رفع عنها واخذوها ودوها على الاقصى، كانت اصابتها في رجلها مم. وظهرها وحروق في الوجه بالكامل، يعني حروق درجه ثالث، مم. يعني لحقت الموت مروه. وكان عندها زي البتر. سبحان الله احنا طلعنا في بعد 10 ايام من الحرب على غزه، مم. طلعنا على طول على الجانب المصري، من الجانب المصري قعدنا 10 ايام سووا لها العمليه، طلعت على تركيا، وتركيا والله ما قصرت في اي حاجه، مم. يعني يعني قامت بالواجب الحمد لله رجلها ما انبترت، لحقتوها في الحمد النهاية. لله. الحمد لله. والحين الحمد بتاخذ يعني علاج فيزيائي مم. اللي هو العلاج الطبيعي مم. للرجل. والحروق ما شاء الله عنها، يعني هي مبين عليها انها احسن بكثير الحروق الحمد راحت، لله. هذا بس المطرح الشظايا مم. اللي هو الوجه زي الخضار زي نعم نعم. آه. الحمد لله على سلامتها. ألف سلام عليك الله يا مروة، ما شاء الله عنك هيك زي القمر وحلوة وصحتك وجسمك رجع كويس. أستاذ أحمد، يعني الاستهداف كتير غريب لناس مدنيين، عائلة مزارعة. هل كان في أي تحذير، في بوادر، في أي شيء ولا في بيدل أنه ممكن يصير في استهداف؟ تحت يعني تحذير فيش. كانت إسرائيل زمان يعني تحذر البيت بصاروخ استطلاع، مم. عرفت كيف؟ انه اطلعوا منه بدي اخبط البيت. اليوم ما فيش هذا الكلام. اسرائيل بدها تمحى اسم هويه فلسطينيه بس، له قصه مقاومه ولا قصه اي شيء ولا قصه اي شيء. اسرائيل بس بدها تمسح حاجه اسمها فلسطين من هذا القاموس. يعني عندهم فلسطين زي سرطان، في واحد بده يتعالج منه مش قادر يطلع. هذا اسرائيل بس قتلت اطفال. يعني وتقولي لي مقاومة في البيت؟ هذا فيش مقاومة في البيت. يعني أبوي مقاوم 70 سنة، أمي مقاوم 70 سنة. مين فقدت من الأسرة في هذه الضربة يا أستاذ أحمد؟ أولادي وأخوي وأولاده وخواتي، وواحدة معها بنت، وأمي وأبوي. الله يصبرك يا رب ويعطيك القوة. يعني أنت كمان فعليا تقريبا الناجي الوحيد، كمان ضل لك إخوات عايشين ولا كلهم استشهدوا؟ معاذ ابني ضايل في غزة. معاذ ضايل في غزة؟ ضايل في غزة لله. ما قدرت إن هو يطلع معكم؟ ما قدرت. أنا طلعت أيام، تذكري أيام قصة تنسيقات بين الجواز الأجنبي ومقابل جرحى. أيام ما السيسي لما سوى قال هذا الكلام بده يمشي، مشوا الجوازات الأجنبية. يعني إحنا اللي طلعنا 20 نفر بس. أول الحرب أنتوا أول دفعة؟ أول دفعة من غزة طلعت مقابل الجوازات الأجنبية. معاذ قديش عمره؟ 15 سنة. طب وين معاذ عايش؟ كيف عايش اليوم؟ والله عند عمه قاعد، له عم وعنده قاعد عليه، لأن استشهد لي أخو أنا وأولاده ومرته. يعني عائلتك وعائلة أخوك هم كانوا من الشهداء، ووالدك ووالدتك رحمهم الله، وبقي هذا الأخ وابنك معه. بالعادة لما بيصير تنسيقات للمرضى، لما كان يصير فقط الحالة المصابة هي اللي بتخرج، صحيح؟ الحالة المصابة والمرافق تبعها بس. ما كان يعني الوضع كان صعب، مش زي بعد
شهر كانوا الناس صاروا يطلعوا يعني العيلة كاملة مم. مع الجريح. ما قدرت هذا بعد احنا أول هيك الحرب. ما قدرت بعد هيك مم. ابدا انك انت تطلع معاذ؟ على الفاضي، لجأنا كل الدنيا والمؤسسات، وعلى الفاضي يعني ما حدش بقول ما فيش مم. ما في يعني بيقدروش يطلعوا من غزة. ما زال موجود في حتى دير الجرحى البلح؟ هم يطلعوا بجرحى لنا ويخلف عليهم. صحيح الآن حتى طيب. سفر الجرحى مش متوفر. طيب خلينا نحكي عن معاذ شوية، كونه ابنك الوحيد المتبقي في غزة. كيف ممكن توصف الوضع اللي اليوم عايش فيه معاذ؟ النزوح، التشريد، خاصة بعد ما فقد كل أسرته مرة واحدة يعني. صحيح. كيف معاذ؟ عايش في خيمة. وين عايش؟ خيمة في خيمة. خيمة. لأن أنا بيتي وبيت أبوي يعني راح، لأن أنا البيت تبعي انضرب ثالث يوم الحرب. لا، خامس يوم الحرب انضرب. بعد ما أول حاجة بيت أبوي بعدين بيتي. خامس يوم الحرب ب4 صواريخ حربي اللي هو F-16. فبالتالي حتى الطفل اللي ضل وحيد في غزة اليوم عايش في خيمة، ما في له أي بيت أو مأوى تاني مع عمه. صحيح. الله يحميه فيش مأوى. الله يحميه يا رب. أستاذ أحمد، شو بتحكي لنا عن رحلة علاج مروة؟ إلى أي مدى كانت صعبة، خاصة إنه مروة في عمر بفهم شو يعني فقد الأم وفقد الإخوة؟ مروة فقدت كمان يعني خلف الأم توأمها. اللي هي صفا، اللي دائما تسألني عنها، أختي صفا. حتى سبحان الله بتجيها يعني وهي نايمة، تجيني ثاني يوم تحدثني، أجتني صفا بتقول لي شوفي. وأنا أول ما طلعت مصر وقالوا لي وضعها صعب، يا بتنجح يا بكر. سبحان الله، الحمد لله نجحت عمليتها. زرعوا لها عظمة اللي هي الاحتياطية بتكون في الظهر، زرعوها لها تحت في رجلها، والحمد لله قعدنا شهر في مصر. بعدين أجى وزير الصحة التركي قال هذا البنت بدها تتحول على تركيا، يعني تكمل علاجها. لما طلعنا على تركيا كان وضعها صعب، صار عندها التهاب في الدم من كتر السموم، واللي انت عارف طبعا. يعني انا لما طلعتها من تحت الردم كان وجهها اسمر من البارود اللي هو تبع الصاروخ. طلعناها قعدت شهرين في المستشفى، وفيش فايدة. جميع العلاج اعطوها اياه الدم وتسمم اللي في الدم كان صعب جدا. وقعدت 5 شهور في المستشفى في تركيا. بعد 5 شهور يعني طلعونا على فندق وقالوا لي الحمد لله الحين لي شهر أو شهرين بتاخذ العلاج الفيزيائي لرجلها لتشغيل العصب، يعني عندها العصب 100. ما بتقدرش توقف على رجلها أو تتحمل عليها جسمها؟ لا، بتمشي على رجلها بس إيش بتتعب الواقف. وإن شاء الله في أمل مع العلاج الفيزيائي إنه هي ترجع تستخدم والله رجلها. يعني قالوا لا، الأمل في وجه الله. الأمل في وجه الله الحمد لله. أستاذ أحمد، نحكي اليوم عن حالتك، الأب اللي فجأة وجد حاله فقد كل شيء وفقد كل الأعزاء على قلبه، من ناحية بنته في المستشفى ومن ناحية ابنه في غزة. كيف ممكن تلخص لنا يعني أصعب الأهوال أو المشاعر اللي أنت عشت فيها وما زلت، كون إنه معاذ ما زال في غزة؟ صحيح، أنت عارف الفراق صحيح. الفراق صحيح يعني. بعديها جانا السكر من التفكير والتفاعل. أصبت بمرض السكر. الله يصبرك يا رب ويعطيك القوة يا رب. طيب أنا بدي أحترم مشاعرك، مش رح ندخل أكثر بهذه التفاصيل. خلينا ننتقل لمحور تاني. حضرتك قلت إنه بيتكم بعيد عن الخط الفاصل مع إسرائيل حوالي 1.5
ونصف. يعني أنتم كنتم متعودين إنجاز التعبير في المواجهات الماضية على ظروف غير طبيعية، لكن هاي المرة كيف اختلف الوضع؟ أنا قلت لك إن إسرائيل يعني هي بتقول لك إنه يعني هي بتقاوم حماس أو بتقاوم أي تنظيم. ما بتقاوم أي تنظيم. هي اليوم تطلع أنت في غزة، في نفس غزة، أنت تطلع إيش بصير؟ ضرب مباني مدنية، فيش فيها مقاوم. البرج هذا فيه مقاوم أو فيه مختطف؟ فيش. ثاني حاجة، إسرائيل لو بدها تسوي هدنة، تمام، فالمقترحات اللي سابقة واللي صارت سوت هدنة، بس إسرائيل مش متدورة على حتى المختطفين تبعينا، مش مدورة عليهم. إسرائيل بدها تمسح حاجة اسمها فلسطين، بدها تمسح حاجة اسمها غزة. غزة أنا قلت لك زي مرض سرطان في إسرائيل، عرفتي كيف؟ زي مرض سرطان، بدهم يبيدوا هذا، بدهم يبيدوه. يعني مرض السرطان بدك تضلك تكافح فيه، لكن آخريته البني آدم حيموت. إيش بده ياخذ علاج؟ إيش بده هذا؟ بني آدم آخر حاجة حيموت. واليوم إسرائيل يعني أنت طلع، يعني أنت كله أطفال، طلع المستشفيات صحيح، اللي بيستشهد دفن فيها مين؟ أطفال أطفال. مدنيين. أطفال، شيوخ، شباب، يعني لا له في الهبة ولا في السبة ولا حاجة. حتى اليوم حتى الداع يعني اللي بتلاقيه بيسوي تكية ويطعم الناس بينقصف وبينضرب، صحيح، بتعذب. حتى اللي يعني اللي باعت قنية مية، يا والله قنية مية، شايفة كيف؟ توديها مستشفى، إسرائيل بتضربك وبتعذبك فيها. أنت هذه ليش وديتيها؟ صحيح. يعني بتضرب الكل. في شيء يمكن لأنه ما فيش مراقب، ما فيش حدا يقول لهم أنتوا وين، فيش محاسب، فيش رادع. صحيح، فيش رادع، فيش قوة رادع. وأنت عارف الدول العربية، يعني أقول لك للأمانة الله يخلف عليك يا تركي، خدمتنا أكثر من الدول العربية حتى لليوم. والله ما هو يعني نفاق ولا أي حاجة، ولا عشان قاعد بتركيا. تركيا خدمتنا أكثر، يعني أكثر من العرب، لأن العرب عندهم تخاذل. ولليوم ولبكرة، يعني أنت امبارح سووا المؤتمر هذا عشان انضربت الدوحة، عشان قطر، مش عشان غزة. حتى الرئيس تبعنا نفسه مطبق نفس التخاذل، نفس التخاذل، ما حدش حاس فيك. مع الأسف عرب تخاذلت. يعني أنت يا تبع الأردن مش قادر من عندك ضغط على إسرائيل وتوقف الحرب؟ قادر، ومصر قادرة، وكل الدول العربية قادرة، لكن إيش؟ بتخاذلوا. التخاذل هذا هو اللي ذبحنا. والتخاذل أهل غزة بيدفعوا ثمنه من دم أولادهم، بيدفعوا الثمن. اليوم بقول 100,000 شهيد، أكثر من 100,000 شهيد. طيب أستاذ أحمد، يعني أبدأ أستغل أنه حضرتك مزارع، ليش غزة فيها مجاعة طالما غزة كان فيها أراضي زراعية؟ لو تشرح للناس إيش اللي عملته إسرائيل في الأراضي الزراعية وفي المساحات الخضراء لحتى وصلت الناس لمرحلة المجاعة. أول حاجة إسرائيل قطعت الكهرباء. ثاني حاجة مياه فيش أصلا للشرب، للناس تشرب عشان يزرع. اليوم كله استوراد من الضفة الغربية الخضرة. يعني احنا كان عندنا أرض وكنا بنصدر، يعني بنصدر على إسرائيل، ياخذوها منا التجار وبصدروها على إسرائيل الخضرة. أفضل خضرة كانت اللي هي شرق دير البلح. بس اليوم شرق دير البلح شو؟ مناظر بشعة جدا، لا في شجر ولا في مي ولا في كهرب ولا في بيار، حتى بيار المية ضربوها. يعني هم اشتغلوا بطريقة انه ما يستطيع اي مزارع يزرع شيء. صحيح. يعني عندك آلاف دلوم الحمامات في المناطق الشرقية في دير البلح، هذا كله المسح. دفيئات، هذا كله المسح. وطبعا نفس الكلام في بيت لاهيا وفي بيت حنون كان في مزارع صحيح. صحيح. حتى شجر الزيتون قطعوه. يعني أشجار الزيتون، يعني اليوم استوراد الزيتون، اليوم لتر الزيت اللي كان انت عندنا في غزة ب25 شيكل، اليوم في غزة ب150 شيكل. لأنه استوراد فيش يعني السنة، يعني هاي موسم الزيتون عنده أجا. صحيح. تمام. وكان الناس يعني يحتفلوا في موسم الزيتون والجد اليوم فيش ولا حاجة. بالتالي إسرائيل بتعرف إيش الأماكن اللي تدمرها لحتى تزيد من موضوع التجويع. صحيح. بتعرف عشان
بتدمر. يعني هي بتعرف ايش المكان هذا وايش هذا كان بينتج، لانه عنده طيران استطلاع بصور الابره، بدوش يصور يعني المناطق الزراعيه اللي كانت مكتفه هذه، وكان فيها اشجار زيتون وبرتقان وحمضيات يعني حتى وزراعه لو البندوره يعني والباذنجان حتى لو صار وقف لإطلاق النار، حتى لو توقفت الحرب، ليس من الممكن انه يرجعوا المزارعين يشتغلوا ثاني يوم على الدمار اللي حضرتك شفته يعني كخبير في هذا الموضوع. صعب جدا، صعب ويمكن سنين بده حتى يجهز ارضه ويجرفها، ويعني ويبني الدفيئات ويمد كهرب او يجيب مولد كهربائي، برضه صعب. هذا غير التربة الملوثة اللي صارت كمان. خلف التربة الملوثة صحيح، لأن المناطق الشرقية كلها استهدفوها بال 16 كتير. فإحنا بنحكي أصلاً عن كارثة في القطاع الزراعي، يعني صحيح. قطاع غزة كان عامل شبه اكتفاء من الخضروات الأساسية على الأقل، لكن إحنا اليوم نحكي عن كارثة شاملة في القطاع الزراعي. شامل صحيح. يعني كانت تصدير على إسرائيل وعلى الضفة الغربية وعلى العرب الداخل من خضرة غزة. نعم. يعني اليوم فيش، اليوم صارت غزة هي اللي بتجيب من الداخل على غزة، والأسعار غالية. طبعا أسعار غالية. هذا كمان معناه إنه كل الناس اللي بتشتغل في قطاع الزراعة والقطاعات المرتبطة بالزراعة كمان فقدت مصدر رزقها اليوم. صحيح. يعني لو بدنا ناخذ مثال دار أخوك اليوم، كيف بدبروا حالهم، كيف بدبروا أمورهم المادية في ظل إنهم هم فقدوا كل شيء، فقدوا البيت والأرض والمصدر الدخل؟ والله فقدنا كل حاجة إحنا كمان، يعني مش على يعني قولي كل الحياة قطعت فيها السبل بعد الأم والأب. يعني كان أبوي هذا الله يرحمه كان يعني بزرع وبقلع ومن المصروف، يعني حتى شجر الجوافة إسرائيل قامت بتجريف. هذا كان أول، يعني في شهر 9 كانت أول جوافة بتطيح في الوسطى عندنا. كان الحج بياخذها بقطفها وببيع، يعني بأسعار حلوة كمان. اليوم هذا كمان تجرف. خلف الزيتون كان عندنا كمان زيتون، هذا تجرف. تم تجريفه في آخر تقريبا قبل شهر ونص، بعد ما اجتاحوا منطقة وادي السلقة، أيام ما حطوا تحذير اللي بشرق شرق صلاح الدين بيقوموا بقصف. اليوم يعني أنت عارفة كله على التكيات، كل غزة عايشة على التكيات، والتكيات أنت عارفة يعني إشي من لا شيء. صحيح، تزاحم وفيش نظافة وفيش أصلا نوعية غذاء وفيش أي شيء. هذا غير قصف التكيات اللي كان يصير في يعني اليوم كان عندنا بير مية، إحنا بنعطي الجيران. اليوم بير المية هذا راح، يعني بروحوا بيجيبوا من دير البلح من الغرب، بيمشي فوق 4 كيلو 5 كيلو عشان يجيب قلم المي. يعني بالمختصر يا أستاذ، ألخص قصة حضرتك، حرب الإبادة اليوم أخذت منك كل شيء، بداية بالأم والأب والزوجة والأولاد، وانتهاء بمصدر رزقك وبيتك وكل شيء. صحيح. ومش أنت لحالك مع الأسف، يعني هذه حالة إسرائيل بتحاول تكررها في معظم العائلات. صحيح. أيوه. حتى كان عندي أنا محل كمان انقصف. يعني كان عندي محل دجاج كمان انضرب في منطقة وادي السلقة. بيحاولوا يعدموا أي ملامح حياة دفعا للتهجير مع الأسف. صحيح. بدهمش الناس، بدهم يهجروا الناس بأي طريقة، لكن اليوم أنت عارف قصة التهجير الكل برفض. والناس أصلا شخصيا في غزة بقول لك أنا أموت واندفن هين ولا بدي أتغرب برا وبديش أتهجر. على الرغم إنه يعني الحياة مأساة. اليوم الجنوب بتقدريش تمشي مشي فيه. الناس صاروا يسكنوا يعني شفت شارع صلاح الدين، الناس صاروا يسكنوا في جنب شارع صلاح الدين من كتر إيش إنه ما فيش منطقة يقعد فيه. يعني اليوم أقول لك يعني هذا الخبر يعني أبصر حدا بيدري فيه. أنا بدي أعطيك هذا الخبر لأنه أنا من شهود عيان ساكن شرق دير البلح. اليوم صار بين الخيم من امبارح بعد السلك، يعني غرب السلك بكيلو ونص. أنت ملاحظة؟ يعني أنت بتحكي عن امتداد مد البصر، خيم. الحين شرق دير البلح الناس صاروا يبنوا خيم
ولا وجود مية ولا وجود كهرباء ولا وجود أي شيء. حتى المبادرين ما بروحوا للمنطقة يعني، لأن المنطقة هذه وبعدين صعبة. الشرق يعني يعني منطقة قداية مكشوفة الدبابات، كمان للاستهداف. بالضبط، هم منطقة هم مكشوفة. أمام يعني كيف الدبابات. أنت عارف، أنت منطقة القسطل تبعد عن 1.5 كيلو. يعني أنا شرقية منطقة القسطل كمان، أنا منها وغرب، هذه بتبعد 1.5 كيلو عن الجنزير. صاروا الناس يسكنوا فيها من الضيق، لأنه فيش بديل، ما فيش في، مكان. فيش بديل، فيش بديل. حتى منطقة المسطر كانت حمراء، اليوم الناس صاروا يسكنوا فيها، اللي هي شمال دير البلح. هي أصلا دير البلح لا تتسع لمليون نازح يعني ما بتنتزع، بالمجمل لا لا تتسع. فبالتالي هم بيدفعوا الناس انهم ياخذوا اماكن مصنفه حمراء، مع انه القصف يطول كل الاماكن اصلا حمراء. والله يعني البريد من اول الحرب حمراء، من اول الحرب حمراء لها يومين خضراء عشان الناس يسكنوا فيها. وين يسكنوا؟ الردم والشوارع المسكره هم لو صار دمروها اي اصلا شيء مدينه البرج. صحيح. نعم. طيب أستاذ أحمد، مروة، نرجع لمروة شوية. مروة، إذا بتحبي تحكي لنا شوي عن إخواتك، عن أشياء كنتوا بتلعبوها، خبرينا عنهم شوية عشان الناس دايما تعرف أسمائهم تتذكرهم. إيش بتحكي لنا عن صفا؟ صفا قدك يعني، هلقيتها المفروض 6 سنوات لو ربنا أبقاها، صحيح؟ صح. إيش كنت تلعبي أكتر إشي أنت ومارو، أنت وصفا؟ كنت بلعب معها وكانت قاعدة معي. كنا نلعب لعبة هذه الدكتور هذيك اللعبة. كنا نلعب مع بعض زي الحجلة، زي هيك الحجلة. تلعبوا الحجلة. طيب أنا هلقيت بدي أسألك على المدرسة الجديدة اللي بديتيها. صرتي بتروحي بتداومي صح؟ أنت بس اليوم غايبة عشان اللقاء. صحيح. طيب كيف بديتي تفهمي على المعلمة، على اللغة الجديدة، على اللغة التركية، تعلمتي عليهم؟ كيف مدرستك حلوة؟ حلوة كتير. بديتي تعملي أصحاب ولا لسه؟ صاروا كلهم صحباتك. ممتاز. يعني خلص لقيتها حتصيري شاطرة كتير وبتحكي عربي وبتحكي تركي وتصيري شاطرة في المدرسة. تحكي تركي صح؟ صح. طيب يعني إن شاء الله نشوفك عن قريب ونرجع نعمل معك لقاء بعد كم سنة ونلاقيكي مروة صارتي الشطورة المتميزة إن شاء الله. يا رب إن شاء الله. يا رب. الله يحفظ لك إياها يا أستاذ أحمد. أنا بشكركم جدا على وجودكم وعلى مشاركتكم لهاي القصة. بنتمنى السلامة التامة إن شاء الله لمروة. بتمنى لك الصبر والقوة يا رب لقلبك، وتجتمعوا مع معاذ على خير وسلامة بإذن الله. يا رب بإذن الله. إذن نشكر الأستاذ أحمد بركة والطفلة مروة أحمد بركة الذين كانوا اليوم الشهود في قصتنا. قصة صعبة جدا جدا، لا يستطيع الإنسان أن يتخيل نفسه في هذا الموقف حينما يفقد كل شيء، لكن مع الأسف هذه القصة تكررت اليوم في آلاف العائلات الفلسطينية. هذا ولا تزال حرب الإبادة مستمرة. شكرا لكم على متابعة هذه الحلقة. I'm Dima Lababidi. Thanks for watching. Stay tuned for the next episode. Bye bye.